شلون ممكن تصادق بنت بكل نسخ GTA؟ GTA 3 بالبداية تطبق قدام البنية، تحكي وياها وتاخذها بالسياره، تصعد، لازم تروح لغير مكان مختفي مو قدام الناس وتسوي وياها شغلات. لكن هنا الجرافيك كلش تعبان، بالاضافة بس مجرد السيارة تتهزهز قدامكم. ب GTA Vice City شوية تطور الوضع، البنات صارت اشرف، صحيح لابسات ملابس يعني خليعه، لكن المشكلة تتوسل بهن ما يقبله، تفتر وياهن بالسيارة ايضا ما يقبلن. لكن اكو شغله تقدر تسويها تخلي البنات كلها تركض عليك من تصير عندك فلوس، تخلي البنات حتى يتعاركن عليك، لكن ما تقدر تاخذ وحده. ب GTA San Andreas هنا تحكي وياها عادي ما تدير لك بال، المهم لازم تجيب سياره. هنا شوية تطورا، لازم نروح نجيب سيارة حتى نقدر نصعد وياها. ايضا تطبق قدامها وتحكي وياها، توافق، تاخذها لغير مكان، تقريبا نفس جزء او جزء GTA 3. ايضا نفس المشكله، السيارة تقوم تتهزهز شويه، هنا الهزة صارت اقوى وشويه، بس ايضا ماكو واقعيه، تباوع عليهم اثنينهم قاعدين بالصدر. اما ب GTA 5 بالجزء الجاي راح نكمل.